بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. اليوم مع وصفة جديدة وسهلة وراح تعجبكم بزاف، ما فيهاش مكونات بزاف. المكونات تاعها موجودين في كل دار. سهلة جدا. عبارة عن flan بذوقين، ذوق الكراميل وذوق الشوكولا. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وجربوها، مش راح تندموا. سهلة جدا وما تاخذش منك وقت بزاف. عندي نصف لتر حليب ونزيدو معاه 2 ملاعق صغار تاع مايزينا اللي هو نشا، ملاعق صغار، ونديروه هو الحليب بارد، ونزيدو معاه 2 ملاعق كبار تاع سكر عادي، ونحركو بارد في بارد. من بعد نشعلو عليها النار ونظلو نحركو فيه باش ما يكعبرش معانا النشا. تحركي. من بعد تزيدي معاه كيس تاع flan نواره. انا درت ال flan هذا نواره، كل وحده واش تحب دير، ونضلو نحركو فيه حتى تعقد معانا الخليط تاعنا. انا كنت وجدت من قبل ذوق الكراميل وحطيته في الكؤوس. من بعد وهذا درت ذوق الشوكولا، وبعد ما حطيت ذوق الكراميل حطيته مع الكاطو وحطيته في ال congélateur في الفريجيدير يبرد باش نزيد عليه ال flan تاع الشوكولا. حنا نحكمو الكؤوس الخاصة بال flan، نفتو فيها شوية تاع gâteau chocolat، ال gâteau اللي يكون بالشوكولا نفتوه في الكؤوس تاعنا ونزيدو عليه ال flan. انا درت ذوق الكراميل هذا، نزيدو هو الاول، نحطو نص كاس، ما نعمروهش، نحطو نص ونزيدو كل كاس نحطو فيه نص من ذوق الكراميل. حتى نعمر الكؤوس تاعنا. من بعد نحطوه في الفريجيدير يبرد ذوق الكراميل. من بعد كي يبرد ويحكم روحه نخرجوه ونزيدو عليه ذوق الشوكولا، flan chocolat. نفس الطريقة اللي راح ديريها في ذوق الكراميل راح ديريه مع ذوق الشوكولا، نفس المكونات، بصح بعد ما يبرد الطبقة الأولى نزيدو معاها الطبقة الثانية، ما نحطوهاش والطبقة الأولى ما زالت ما بردتش، راح تتخلط لك الطبقتين مع بعض. ونعمر الكؤوس تاعنا. بعد ما عمرنا الكؤوس رايحين نزينو بيه بالكاطو اللي كنا رحيناه في الخليط. راح نحي الطبقة هذه تاع الشوكولا تجي في الوسط، هي اللي راح نزين باه، ما نكلف روحي ما حتى شيء. راح ندير من الكاطو بعد نزين بيه ال flan تاعنا. نحيو الطبقة تاع الشوكولا اللي لداخل، ومن بعد نحكمو الكعبات تاع الكاطو الاخرين نفتفتوهم فوق ال flan بهذا الشكل. ما تكلفناش الوصفة هذه، موجودة المكونات في كل بيت. هاي نزينو بها من فوق، والذوق رائع يا البنات، جربوها مش حتندموا، مش حتكلفلكم بزاف. pâte à gâteau وال flan نفتفتوه من فوق، ونزيدو نزينوه بالشوكولا اللي نحيناها من الكاطو. هكا تكوني زينتي ال flan تاعك، مش مكلف خلاص يا البنات. ما عندكش المقادير تقدري تلقيها في اي بيت، راهو ساهله وبنينه، جربوها مش راح تندموا. هنا بعد ما بردت لي الكؤوس تاعي خرجتهم، شوفوا كيفاش يا البنات بعد ما حكمت روحها. روعة. فلون اقتصادي وما في حتى تعب. لكن عجبتكم الوصفة حبيباتي ما تنسونيش بال like وتدعموني بتعليقاتكم مع وصفة جديدة، وسلام البنات.